قضية فتح الحدود، أنا نقول لك الحدود ممكن تفتح يوم من الأيام، ولكن اعتذر، الحدود ما تغلقتش على باب الصحراء الغربية، ما نشوهش الواقع. أنا نتذكر كانوا عندي شبان جامعيين هذاك وين كملوا مشاو يتفسحوا تما 3 أيام باش خرجوا، اللي لقاهم يعطيهم اللي كذا، حاشا الشعب، الشعب هو اللي هربهم وحتى خرجهم من الحدود. تجي في نهار واحد وقع عندك اعمال ارهابي في مراكش، اللوبي اللي عندك تما تزعزع، تاخذ قرار انت باش تقول انا ما عنديش ارهابيين، الجزائريين هما الارهابيين، وانا ذاك حدود فرنسا مبلع علينا، حدود اخرى مبلع علينا، الطيارات ما تنزلش، تزيد تضرب لي حصار بامر من كذا، ما خلينيش نهضر، انا عارف الخبايا. صبحوا ما يقارب 350 ألف جزائري محصورين، حتى مشات لهم بواخر وحافلات. اعتذر بالعقل ونزيد اكثر. انا ذاك الجزائر كانت هي ترأس اتحاد المغرب العربي، ما خبروهمش، يسمعها في النشرة. ونزيدك ملي توصل الجزائريين او الاجانب بالاخص الفرنسيين ذات اصول جزائرية يطبق عليهم الفيزا، هذه عمرها ما صارت في الاعراف الدبلوماسية. تاريخ وضح تاريخ باللي انا لما نسمع اسبوع من بعد وزير داخلية نتاع دولة نافذة اوروبية وعندها تواجد تما يقول الجزائر احنا عندنا كل الادلة باللي الجزائر ما عندها حتى دخل في الشيء اللي صرا في مراكش، هذوك داروها مغاربة وما اعتذروش. غير كم تقبض عودك تركب فوق عودك والفيزا وما نعرف واش. العلاقات بيناتنا راها الاف السنين، واحد ما يشتمش المستقبل. انا نقول لك يعتذر الشعب الجزائري قبل كل شيء، لان من اهان انذاك هو الشعب الجزائري. قال بغيت دير لي الفيزا، انا كما يقول لك الباب اللي يجي منه الريح سد واستريح. طاحوا مع السي اليمين فحل والجزائري محض قح، قال ما لها الفيزا تاعك اي انا الحدود نبلعها. هذا ما كان هكا صرا. دروك بغاو يصلحوا العلاقات، لان علاقات اقتصادية قوية كانت بيناتنا، والمستفيد مش بالضرورة احنا، معليش احنا فيه طرف من الحدود تاعنا سواء مع ليبيا ولا مع هذه عايشين معنا، عايشين نتقاسموا الشيء اللي كاين، مرحبا. ونعاودوا نبنوا، لان اليوم التجمعات التكتلات الجهوية انت ما تكون قوي الا ما تكون منتمي اليها. ما اقتصاد لما غدوه تبني اتحاد المغرب العربي فيه قوة نتاع يا شيخ، عندك 70 مليون مستهلك، اكثر من 70 مليون مستهلك، لحق حتى 90 مليون اللي تحسب هذه مستهلك منتج الى اخره. ولكن احنا راغبين، نقول شكون راه يكسر في العلاقات بيننا وبينهم، شكون راه يحوس يكسر العلاقات بيننا وبين تونس، شكون راه يحوس يكسر العلاقات بيننا وبين مصر. انا ما نتفق معاك، مانيش نهضر على شيء. انا داتني نعره على ولاد الجزائر اللي تهانوا 12 تاع الليل، واحد مولا 60 عام تخرجوا من الشامبره تاعو ما تخلاش حتى يرفض المحفظة تاعو والضرب coup de pied، خلاص ما تتقبلش، ما نقبلها لا اليوم لا غدوه. اعتذر للشعب الجزائري، قال وقعت غلطه ونسمحوا وطلبوا السماح وكذا، وممكن تما الامور تصلح.